التي أودت بحياته. وقد وقعت جريمة القتل المذكورة بناء على هذا الاتفاق والتحريض والمساعدة، وكان ذلك تنفيذا لغرض إرهابي، وذلك على النحو المبين بالتحقيقات. وقد اقترنت هذه الجناية وتلتها وتقدمتها العديد من الجنايات الأخرى، هي أنهم في ذات المكان والزمان سالفي البيان. 1. اشتركوا آخرون مجهولون في قتل علي حسن علي مهران وآخرين مبينة أسماءهم بالتحقيقات عمدا مع سبق الإصرار على ذلك، وكان ذلك بطريق الاتفاق والتحريض والمساعدة، بأن بيتوا النية وعقدوا العزم على قتل بعض المتظاهرين بميدان التحرير المحتجين سلميا على سوء وتردي الأوضاع السياسية والاقتصادية والاجتماعية والأمنية بالبلاد، مطالبين برحيل الرئيس السابق وتغيير نظام الحكم، بأن اتفقوا فيما بينهم على ذلك وأداروا لهذا الغرض عصابات إجرامية مجهولة من الخارجين على القانون وبعض أفراد الشرطة والبلطجية المسلحين بأسلحة نارية من شأنها إحداث الموت، ودفعوا بهم إلى ميدان التحرير لإجبار المحتجين السلميين على مغادرته، فاعتلوا أسطح المباني المطلة عليه، وأطلق المجهولون عليه وعلى الآخرين أعيرة نارية قاصدين من ذلك قتلهم، فأحدثوا به وبهم الإصابات الموصوفة بتقارير الصفة التشريحية والتي أودت بحياته وحياة الآخرين. وقد وقعت هذه الجريمة بناء على هذا الاتفاق والتحريض والمساعدة، وكان ذلك تنفيذا لغرض إرهابي، وذلك على النحو المبين بالتحقيقات. 2. شرعوا آخرون مجهولون في قتل المجني عليه محمد علي سليمان الشربجي وآخرين مبينة أسماءهم بالتحقيقات عمدا مع سبق الإصرار على ذلك، وكان ذلك بطريق الاتفاق والتحريض والمساعدة، بأن بيتوا النية وعقدوا العزم على قتل بعض المتظاهرين بميدان التحرير المحتجين سلميا على سوء وتردي الأوضاع السياسية والاقتصادية والاجتماعية والأمنية بالبلاد، مطالبين برحيل الرئيس السابق وتغيير نظام الحكم، بأن اتفقوا فيما بينهم على ذلك وأداروا لهذا الغرض عصابات إجرامية مجهولة من الخارجين على القانون وبعض أفراد الشرطة والبلطجية المسلحين بأسلحة نارية من شأنها إحداث الموت، ودفعوا بهم إلى ميدان التحرير لإجبار المحتجين السلميين على مغادرته، فاعتلوا أسطح المباني المطلة عليه، وأطلق المجهولون عليه وعلى الآخرين أعيرة نارية قاصدين من ذلك قتلهم، فأحدثوا به وبهم الإصابات الموصوفة بالتقارير الطبية. وقد أوقف أثر هذه الجريمة لسبب لا دخل لإرادتهم فيه، وهو عدم إحكام التصويب ومداركته والآخرين بالعلاج، فوقعت هذه الجريمة بناء على هذا الاتفاق والتحريض والمساعدة، وكان ذلك تنفيذا لغرض إرهابي، وذلك على النحو المبين بالتحقيقات. 3. اشتركوا وآخرون مجهولون في الاعتداء بالضرب على المجني عليه محمد عبد الرازق محمد الساعي وآخرين مبينة أسماءهم بالتحقيقات عمدا مع سبق الإصرار على ذلك، وكان ذلك بطريق الاتفاق والتحريض والمساعدة، بأن بيتوا النية وعقدوا العزم على الاعتداء على المتظاهرين بميدان التحرير المحتجين سلميا على سوء وتردي الأوضاع السياسية والاقتصادية والاجتماعية والأمنية بالبلاد، مطالبين برحيل الرئيس السابق وتغيير نظام الحكم، بأن اتفقوا فيما بينهم على ذلك وأداروا لهذا الغرض عصابات إجرامية مجهولة من الخارجين على القانون وبعض أفراد الشرطة والبلطجية المسلحين بأسلحة نارية من شأنها إحداث الموت، ودفعوا بهم إلى ميدان التحرير لإجبار المحتجين السلميين على مغادرته، فاعتدوا عليه وعلى المتظاهرين بإطلاق أعيرة نارية رشية وبالضرب بأسلحة بيضاء وزجاجات حارقة وقطع من الحجارة والرخام وعصي، فأحدثوا به وبالآخرين الإصابات الموصوفة بالتقارير الطبية الشرعية، والتي تخلف لديه من جرائها عاهة مستديمة هي فقد إبصار العينين بنسبة 100%، وخلفت لدى الآخرين عاهات مستديمة بنسب مختلفة، وذلك على النحو المبين بالتقارير الطبية الشرعية وبالتحقيقات. فوقعت هذه الجريمة
بناء على هذا الاتفاق والتحريض والمساعدة، وكان ذلك تنفيذا لغرض إرهابي، وذلك على النحو المبين بالتحقيقات. 4. اشتركوا وآخرون مجهولون في الاعتداء بالضرب على المجني عليه طه حسن السيد محمد وآخرين جاوز عددهم 767 مصابا، مبينة أسماءهم بالأوراق عمدا مع سبق الإصرار على ذلك، وكان ذلك بطريق الاتفاق والتحريض والمساعدة، بأن بيتوا النية وعقدوا العزم على الاعتداء على المتظاهرين بميدان التحرير المحتجين سلميا على سوء وتردي الأوضاع السياسية والاقتصادية والاجتماعية والأمنية بالبلاد، مطالبين برحيل الرئيس السابق وتغيير نظام الحكم، بأن اتفقوا فيما بينهم على ذلك، وأداروا لهذا الغرض عصابات إجرامية مجهولة من الخارجين على القانون وبعض أفراد الشرطة والبلطجية المسلحين بأسلحة نارية من شأنها إحداث الموت، ودفعوا بهم إلى ميدان التحرير لإجبار المحتجين السلميين على مغادرته، بأن ضربوهم بأسلحة بيضاء وزجاجات حارقة وقطع من الحجارة والرخام وعصي، فأحدثوا بهم وبالآخرين الإصابات الموصوفة بالتقارير الطبية، والتي أعجزت البعض منهم عن أشغالهم الشخصية مدة تجاوزت 21 يوما، وأعجزت البعض منهم عن أشغالهم الشخصية مدة أقل من 21 يوما، ووقعت هذه الجريمة بناء على هذا الاتفاق والتحريض والمساعدة، وكان ذلك تنفيذا لغرض إرهابي على النحو المبين بالتحقيقات. بناء عليه يكون المتهمون قد ارتكبوا الجنايات المؤثمة والمعاقب عليها بالمواد 39 و40 و41 و42 و43 و45 و46 و86 و86 مكرر و86 مكرر ألف 1 و2 و88 مكرر جيم و88 مكرر دال و230 و231 و235 و240 1 و2 و241 و242 من